حسين، يا حسين، هي لك ايش بها؟ لك بتضل بتنق، ايش بدك؟ والله مشتهين على شوية مخلل. ايه مخلل غالي، طلب رخيص. قوم لحلح، جيب لي 5 كيلات خيار، جيب لي كيلو فليفلة حبة، جيب لنا كم راس توم، يعني كيلو توم، جيب لي معك روح الخل، ايه جيب لي شوية فليفلة حمراء ناعمة، ايه وجيب لي سكر، كيلو سكر، وجيب لي معك بطريقك. قال لك هوب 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 هوب، إذا أنا بدي أشتري كل هدول، أنت إيش تساوي أبوي؟ أنا؟ يعني بدي أسوي لك المخلل إشبع؟ أمري لله، لا أجيب لك وأجيب. أمنا المخللات ببلاش. إيه سيدي، أول شيء بنحط كمية كافية من المي، بنحط ملح صخري، ملح صخري، بنحط له ملح صخري، بنحط له روح الخل مقدار معلقة يعني، وبنحط له معلقة كزبرة، بنحط له ملح الليمون، بنحط له سكر. هلا صارت المي جاهزة. وهلا هيك صارت قنينة المخلل جاهزة، وبنحطها بمحل مظلم مشان تطول يا عيني عليكم. وعودشها من كنت نقطة زيت. إن شاء الله صحة وهنا.